السلام عليكم البنات. المهم بغيت نتقاسم معكم هذه الخديمه هذه اللي باقا جديدة وكتجي زوينة وانيقه كما شفتوا معايا في الصورة. بغيت نوريكم البديه ديالها كيفاش دايرة، واخا دابا انا باديه، ولكن المهم غنخدموا السطر الاول. انا ضاربه مثلا هاد الضربة، نتوما حسبوا دابا بحال يلاه بادين من الاول ياك. المهم الدقة الاولى انا دايراها، غنديروا 6 ديال الدقات، هاد الثانية، هاد الثالثة، الرابعة، الخامسة، ها السادسة. المهم 6 ديال الغريزات اللي غادي نلعبوا بهم هي باش كتجي ديك الخدمة بحال هكاك زوينة. المهم دابا اعتبروا راسكم نتوما درتوا السطر الاول، ديروا السطر الاول والثاني ياك. دابا هنايا شنو غادي ندير باش ندير بحال هاد العوينات هادو هما اللي غنزوقوا على الشكل اللي شفتوا في الصورة. غادي نحسب وحده، جوج، ثلاثة، غنضرب هنا في الثالثة وغادي نخلي الخيط شوية يكون هكا محلول. غنجي هنا عاوتاني وغنضرب في هاد العوينة الاخرى ياك البنات، نضرب فيها بحال ما هكا صافي، وغندوز للعوينه الثانية. المهم غادي نعمر في هاد الاولى وحده والثانية والثالثة، خاصنا نعمر 3 الغريزات هنا، ونعمر 3 الغريزات هنايا باش يعطيوني 6 ديال الغريزات، دوك 6 اللي كانوا عندنا نعوضوهم. المهم نضرب عاوتاني في الثوب. هنايا كيفاش غنديروا لهاد العوينة الثالثة اللي كتجي الوسط، كنضربوا الدقة الاولى والثانية وكتزقلوا هاد الوسطانيه وكتجيو تضربوا هنايا، كتزقلوا غير وحده، ماشي بحال هاد الكبارات. هاد الكبارات هادو كنديروا فيهم 3، ولكن هاد الصغيرة اللي كتجي هنايا الوسط كنزقلوا غير عوينه وحده صافي. وكنعمروا هاد الجوجات هادو بحال هكا، وغنرجع عاوتاني. ضروري البنات الحساب، ها نتوما وحده، ها جوج، 3، ها 4. نعمر في هذه جوج اللي خليت فيها غير عوينه وحده، نعمر فيها جوج، ها 5، ها 6. شو صافي، وغنضرب في الثوب. دابا غادي نبقى غاده كنخدم حتى كنوصل. انا غنوريكم كيفاش تحسبوا، قربي لي هنا باش نوريهم. هنايا كتجيو هنا، هادي وحده، جوج، 3، 4، 5، 6، 7. شو كيفاش تحسبوا من هاد الرجيلات اللي من هنايا في هاد القنيته هادي، ها هما واضحين، تحسبي 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، توصلي ل7 صافي. حسبي 3 هنا وضربي في الوسطانيه، حسبي 1، 2، ضربي في الثالثة والاخرى كذلك صافي. وبقاي غادا تخدمي حتى توصلي عاوتاني ل7. غير واحد المعلومة بغيت نعطيها لكم البنات، نكمل التصوير. هنايا البياسه كتبدا من التحت، من التحت ديالها، من التحت. انا ما عنديش فيها الفتحة، خليت غير داك الحساب. كتبدا من التحت باش يجيو هذوك القليبات وحده على وحده. ها نتوما البنات هاد الطرز ديال الجلابه فين كاين، شو انا راه ما باديهاش من هنا من ال col، باديها من التحت ديال الجلابه. شو ها نتوما باش هاد هنايا ملي غنكون غنزوق، انا غادي نتقاسم معكم الزواق ان شاء الله وغنوريكم كيفاش صافي. المهم البنات انا باقا مكملتهاش، ولكن غير بغيت نوريكم الزواق باش تعرفوا كيفاش. هانتو انا مزوقه هذه، دابا غنزوق معكم هذه باش تشوفوا. انا راه غنديرهم باللوينات كما شفتوا في الصورة، راه بحال هكاك. المهم انا هاد البديه بغيت غير نوريكم كيفاش. المهم كتجيو هنا البنات، هنا لهاد البلايصه اللي غنخرج منها انا البر هادي، شو فين كاينه ديك العوينة. هنا غادي نجي وغادي نخرج الخيط بحال ما هكا، خرج الخيط بحال ما هكا. فين غنجي دابا؟ غنجي لهاد العوينة الكبيرة اللي درت انا هنا، شو هادي غنجي لها. شنو غندير؟ غنجي تحت هاد العوينة هادي بسيط. ها نتوما البنات هنا، شو غنبقى نقص في العوينة اللي تحت منها. ها نتوما هوك، وغادي نعاود نرجع. ها نتوما البنات شو العوينة اللي تحت منها، وغادي نرجع في هاد العين الكبيرة هادي ما غاديش نبدلوها، ولكن هاد العوينات هادو هما اللي غادي نبقاو غاديين وكنقصوا بالوحدة بالوحدة، ماشي كنقصوهم ما كنضربوش فيهم، كنضربوا فيهم غير وحده تحت وحده. ها نتوما شو، وغنرجع نفس العين الكبيرة. وغنجي تاني تحت العوينة الاخرى، كنبقى غاده بحال هكا بالتناقص يعني في الهبوط. هانتوما راه une fois كديري الكبيرة الاولى، une fois تبداي من هنا كتبان لك كيفاش طايحة، une fois كديري هذه كيبان لك السطر اللي غادي تمشي معاه. غادي نعاود نرجع عاوتاني هنا، قيله ما كيبانش لكم الضو مزيان. ها نتوما البنات شو غادا التناقص حتى كنوصلوا لاخر وحده، هي اللي هذه اللي في الجنب، هذه اللي هنا في الجنب، هذه هي اخر وحده. غنضربوا فيها وغنعاود نرجع من هنا direct لهذه اللي تحت من الراس ديال ختها. هاد الخديمه هذه البنات كتجي انيقه وزوينه، وهي دابا ان شاء الله دابا في رمضان كاينه، في هاد رمضان ان شاء الله اللي غادي يدخل علينا وعليكم بالصحة والسلامة يا ربي. شفتوها هانتوما، شفتوها البنات كتجي من القنت حتى القنيت ديال هادي. دابا راه تكون وضحت لكم الخدمة وفهمتوا الطريقة. بالنسبة للبنات اللي اول مرة غيبداو يخدموا بغاو يديروا هاد الزواق، اما البنات اللي كيعرفوا راه غادي غير يشوفوا الموديل غيعرفوا كيفاش اصلا مخدوم. كنعتذر على التليفون ديالي كيضبب ليا في الصورة. شفتوها البنات هانتو صافي، وكنبقاو غاديين بحال هكا، نبقاو نقصوا بالعوينه بالعوينه. هذه البنات كتخدم باللوينات راه كتجي زوينة. مازال انايا هذه مولاتها ما ندخلش فيها الالوان بزاف، ندخل فيها غير جوج لوينات. انا هذه دابا غير خدمتها معاكم باش تشوفوا، راه غنحيدها، راه غندير وحده وحده كما شفتوا في الصورة. التليفون عندي فيه مشكل. المهم ها نتوما كتشوفوا كيفاش كتجي، بداوها من التحت باش هاد القليبات يجيوكم متابعين وحده مورا وحده. صافي كما وريتكم الخدمة. هاد العوينة هذه اللي هنا الوسط، هذه هي اللي كتبقاو تدوروا ترجعوا ليها، وهذه اللي مقابله معاها كتضربوا فيها وكتبداو هابطين بالصف من هنا ومن هنا. المهم انا درت 6 ديال الغريزات على حساب العرض ديال الجلابه، وبها باش كتجي زوينة. الا عرضتو اكثر غتجي، ولكن كتجي شوية الموديل كيجي مفروش. هادشي اللي كاين. المهم البنات الا عجباتكم وما فهمتوش شي حاجة خليو ليا في التعاليق، وان شاء الله راني نعاودها معكم، ما كاين حتى مشكل. ما تنسوش تشاركوا معايا في القناة، دعموا القناة ديالي. رمضان كريم، الصحة والسلامة يا ربي، وان شاء الله يا ربي فيما يكون جديد راني غنتقاسموا معكم. السلام عليكم، تلاقاو فيديو جديد.